الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي الكرام في مطبخ سطوف. واليوم ان شاء الله الجمعة، وجمعة عليكم مباركة جميعا عليكم وعلى عائلتكم. فجئناكم بواحد الوصفة جديدة ورائعة، وهي السفة اللي كيعرفها كل الاسر المغربيه اللي كتعرفها واللي كيعدلوها في جميع البيوت المغربيه. وكيفاش ما كتشوفوا يا اخوان، هادو هما المقادير اللي امامكم ديال هاد الوصفه هذه. وغنبداو بالوصف باول حاجه بالتوابل. وعندنا ملعقه ونص ديال سكينجبير والابزار هادو مخلطين. عندنا ملعقه صغيره ديال القرفه، عندنا ديال الخرقوم ملعقه ديال الخرقوم، عندنا ملعقه صغيره ديال الملح، وعندنا هنا القصوه. عندنا هنايا واحد البصله مهرمشه كيفاش ما كتشوفوا، عندنا 4 ديال الفص ديال الثوم، عندنا ملعقه ديال السمن، وعندنا هنايا الشعريه ديال السفه نص كيلو 500 غرام، وعندنا الدجاج عاود هنا، وعندنا هنا اللوز. هادو هما المقادير ان شاء الله اللي غنقوم بها بهذه الوصفه هذه. خليكم معنا ان شاء الله باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير. وكيفاش ما كنقولوا دائما وكنذكركم، ما تبخلوش علينا بلايك وبالاشتراك في القناه وبشي تعاليق باش تحفزونا وتزيد باش نقدم لكم وصفات اكثر واكثر وجميله. وخليكم معنا ان شاء الله حتى اخر فيديو باش تشوفوا طريقه التحضير، ونمشيو ان شاء الله. واللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله. اخوان كيفاش ما عاودنا قلنا لكم، بقوا معنا ان شاء الله. نشعلوا البوطايه الاولى، نشعلوا البوطه وغنعملوها على نار هادئه على بركه الله. غنبداو بكاس ديال الزيت، نعملوا كاس ديال الزيت. سيبوا البصله باش تشحر شويه مع الزيت. كيفاش ما كتشوفوا هنايا البصله والزيت. نسيبوا حتى الدجاج ديالنا كنديروه مع البصله. كيفاش ما كتشوفوا ها هو نديروا الدجاج، نعملوا الدجاج مع البصله. كنضيفوا الربيع والقزبر، كنضيفوا الربيع والقزبر والإقامه كامله، كنضيفوها كلشي مع بعضيتو. كنعصروا هذا الفص ديال الثوم، كنعصروا هنا في هذه الماكينه هذه. اذا ما كانتش يقطعوها كيف ما كتشوفوا. ملي كنعملوا الثومه اخوان كنعملوا هادشي هذا يتسحر كامل مع بعضو. كنخلطوا الإقامه والبصله والثوم والربيع والدجاج ديالنا، نقلبوه نخلطوا الإقامه مزيان كيفاش ما كتشوفوا. الإقامه ديالنا ها هي كنخلطوها مزيان. كيفاش ما كتشوفوا الاخوان كنخلطوا الدجاج ديالنا مع الإقامه مع القزبر مع الربيع حتى كتخلط مزيان. من بعد ان شاء الله غنغطيوها باش تشحر شويه. اخوان كنزيدوا ديك ملعقه صغيره ديال السمن، كنزيدوها مع الخليط ديالنا وكنخلطوا كلشي. ملي كتخلطنا الإقامه مزيان مع الدجاج غنحاولوا نغطيوها بشي غطاء باش يرجع داك الربو. الاخوان كنغطيو الطنجره ديالنا بواحد الغطاء وكنخليو الحشوه ديالنا باش تقلى شويه. من بعد كنجيبوا واحد الطنجره اخرى كنعملوا فيها واحد يترو ديال الماء ونعملوه على نار حتى يغلى. اخوان كيفاش ما كتشوفوا ان شاء الله غندوزو دابا نشعري ديال الصفه باش شويه نحربلوها بالزيت. نخويوها في التفصيل هذا الكبير اللي كتشوفوا عندنا هنا. خوينا الشعريه ديال الصفه ديالنا كنشبروا هاد الكاس ديال الزيت هذا كنخويوها عليها كيفاش ما كتشوفوا بهاد الطريقه هيدا. ملي كنخويو عليه كنبقاو نوزدو الشعريه ديالنا هيدا كنحربلوها باش كيدخل ديك الزيت فيها قبل ما نديروها تتبخر ان شاء الله. كنبقاو نحربلوها هيدا كيفاش ما كتشوفوا باش حتى داك الزيت ديالها كيدخل فيها كامله. احبابي الكرام كيفاش مشونا ملي دهنا ديك الشعريه بالزيت وغللنا الماء كنعملوا ديك الشعريه ديالنا اللي ديجا كامله دخل فيها الزيت ونخلطوها مزيان تيدخل فيها الزيت مزيان. وديك الساعه كنعملوها في الكسكاس ديالنا وكنعملوها ان شاء الله فوق الماء باش نبخروها التبخيره الاولى. لان الصفه ضروريه خصكم تبخروها 3 النوبات. هذه هي اول تبخيره، هي ملي كتعملوا فيها الزيت وكنديروها فوق الكسكاس وكنغطيوها ونخليوها تتبخر
تقريبا واحد ثلث ساعه. نخليوها تبخر ونشوفوا الحشوه ديالنا واش تقلات. اخوان رجعنا لكم كيفاش ما كتشوفوا هذه هي الحشوه ديالنا بدات كتقلى وتقلات مزيان. دابا ان شاء الله غنزيدوها واحد كاس ديال الماء باش ان شاء الله نمرقوها باش نخليوها طيب على كانتا. نزيدوا لها واحد كويس د الماء ونخلطوا. لافارس رجعت معسله وبنينه بنينه بنينه بزاف. اذا ملي زدنا لها الماء نغطيوها. السلام عليكم اخوان، كيفاش ما كتشوفوا ها هي الصفه ديال التبخيره الاولى وجدت. ان شاء الله غنخويوها دابا في واحد الساعه اولا في شي صينيه كبيره. كيفاش ما كتشوفوا الاخوان كتكون سخونه شويه. وباش ان شاء الله ما تعجلناش الاخوان هاد الشعريه وتطيب مزيان كنخويو عليها الماء سخون. كيكون عندنا واحد الاناء ديال الماء سخون طايب كنخويو عليها الماء سخون. هذا الماء سخون هو اللي ما كيخليهاش تعجن وما كيخليهاش وكتزيد طيب بواحد الطريقه رائعه. كيفاش ما كتشوفوا الاخوان كنخويو عليها الماء طايب. ملي كنخويو عليها الماء طايب الاخوان خصنا نطرشوها في هذا الماء طايب ونفسخوها. كتكون سخونه شويه كنفسخوها هنا باش ما كتشوفوا الاخوان. هذه هي التبخيره الاولانيه كنعملوا لها التبخيره الاولى كنعملوا لها الطريقه كنخويوها في الماء سخون باش ما كتعجنش لينا. في نفس الوقت كطيب بواحد الطريقه اللي كتكون فريده من نوعها. من بعد ما كنغمسوها كامله في ديك الماء سخون. الماء طايب خصو يكون الماء طايب. شوفوا ها هي الصفه ديالنا الشعريه دخل فيها الماء مزيان وشربات ورطابت ما بقاتش قاصحه. دابا شنو غنعملوا ان شاء الله نعملوا المرحله الثانيه. غنجيبوا واحد الكيناء والشلاله كيفاش ما كتشوفوا الاخوان وغنضيفوا فيها هاد الصفه ديالنا. غنصفيوها من الماء كيفاش ما كتشوفوا الاخوان. كيفاش ما كتشوفوا بلاتي بقاو معنا الاخوان. نعملوا الشعريه ديالنا تصفى هنايا في هاد الشلاله داك الاناء كنصفيوها من الماء كيفاش ما كتشوفوا الاخوان. كيفاش ما شفتوا هنايا عملنا الصفه ديالنا في واحد الصفاي وخليناها تقطر شويه من الماء. ضروري تقطر شويه من الماء. ومن بعد ما صفيناها غنردوها نزيدوا لها واحد شويه ديال الملح. هنا كيفاش ما كتشوفوا الاخوان وغنخلطوها مزيان حتى هي تدخل فيها ديك الملح وغنردوها عاود الكسكاس باش تبخر مره ثانيه. وفي هذه المرحله هذه الثانيه غنضيفوا لها شويه الزبيب اللي غنعملوه في القاع ديال الكسكاس. ضروري غنعملوه لان الصفات ما كتعرفوا كتجيو بالزبيب والسكر كلاصي والنوا. من بعد ما عملنا الملح هنايا غنردوها ان شاء الله الكسكاس. من بعد ما ردوها الكسكاس ان شاء الله كنردوها ونغطيوها عاود من جديد باش تبخرنا ونخليوها عاود تبخر واحد 4 ساعات مكانه ماكسيموم. اخوان من بعد ملي ردينا الصفه ديالنا ها هي فين هي تبخر مره ثانيه. دابا جات المرحله الثالثه ان شاء الله. واول حاجه غنعملوها نزولوها فوق الكسكاس وغنقلبوها في هذه الطبسله هذه. نقلبوها هي نقلبوها ونفتحوها على بعضها باش ما تبقاش هايده مجموعه مع بعضها باش تطلقنا. كما كتشوفوا الاخوان تحاولوا ما امكن تفتحوها على بعضها. الاخوان كيفاش ما شفتوا كيفاش ما طلقنا الشعريه ديالنا. دابا غنفتوا لها هاد الزبده فتوها باش تسخن. ما حد باقا سخيونه باش تذوب فيها هاد الزبده. كتعملوا غير طرف بحال اللي شفتوا ملعقه كبيره ديال الزبده كنفتوها في وسط هاد الشعريه باش ديك الساعه ملي غنفسخوها بالزبده كتزيد تطلق راس هاد الشعريه. من بعد ما فتتنا الزبده غنبقاو نهرمشوها نوزوها هيدا ونطلقوها حتى تفسخنا مزيان هاد الشعريه.
كنبقاو نحربلوها هيدا بالزبده حتى كتذوب فيها الزبده، وكان شاء الله تفسخ مزيان وتذوب فيها الزبده. بقاو معنا اخوان. كيفاش ما كتشوفوا ها هي الشعريه ديالنا تفسخت على بعضها. دابا ان شاء الله اخوان غنزيدو عليها واحد شويه ديال السكر كلاصي. هذه هي نزيدو عليها واحد السكر كلاصي ونخلطوه معها السكر كلاصي باش نردوها تبخر ان شاء الله في المرحله الثالثه. وهذه هي اخر مرحله وغتكون ان شاء الله الصفه ديالنا واجده. ها هي كيفاش كتشوفوها اخوتي، ما كتجي لا معجنه لا والو. شوف كيفاش كتجي. بدي كتسخو عليها سكر كلاصي. حاولوا نردوها في الكسكاس. وهذه هي اخر تبخيره ان شاء الله باش عاد تكون الصفه ديالنا واجده. ها كيفاش ما كتشوفوا الاخوان كيفاش كتجي، ما كتعجنش، كتبقى كتجي هشيشه ورطيبه مزيونه. الله نردوها فوق الكسكاس ديالنا باش تزيد ان شاء الله تبخر، وغنخليوها 5 دقائق وديك الساعه تكون الصفه ديالنا واجده وفي ملتقى ان شاء الله. دابا باش ندريسيو الطبسه ديالنا ديال الصفه ان شاء الله. كيفاش ما كتشوفوا الصفه ديالنا هي فين هي واجده. ودابا ان شاء الله غنبداو بالدريسه ديال الصفه ديالنا. اول حاجه غنعملوا الصفه في التبسيط كيفاش ما كتشوفوا الاخوان. نعملوها التبسيط دابا هيدا كيفاش ان شاء الله الاخوان. عندنا سكر كلاصي، عندنا النوى مهرمش، عندنا واحد شويه ديال القرفه ان شاء الله، وعندنا البيض مسلوق. دابا الطريقه ديال الزواق ديالها غنزوقوها، نعملوا واحد شويه ديال النوى، ندوروها بالنوى كيف ما كتشوفوا الاخوان. ندوروها بالنوى كامله باش النوى مهرمش كيجي فيها مزيان. كيف ما كتشوفوا الاخوان ندوروها كامله بالنوى ان شاء الله. ونعملو شويه سكر كلاصي حتى هو. باش ما كتشوفوا الاخوان كتجي بنينه بسكر كلاصي والنوى. كيفاش ما كتشوفوا ها هنا نعملو واحد شويه من فوقي. نزيدو لا البيض. كنعملو لا البيض مسلوق. كيفاش ما كتشوفوا الاخوان كتجي رائعه رائعه رائعه. جربوها وردوا علينا ان شاء الله.